صباح الخير البنات. اليوم ان شاء الله نعمل معكم الكريب بالشوكولاته والبنان، سهل وناجح 100%. بسم الله، توكلنا على الله. ساهلين ودغيا صراحة تيوجدوا وتيعجبوهم الوليدات الصغار حتى الكبار. جوج د البيضات والساشيه ديال الفاني وجوج مغارف ديال السكر وجوج مغارف ديال الزيت، زيت المائدة، وجوج كيسان ديال الحليب ونصف كأس ديال الماء وكاس ونصف ديال الطحين مغربل. القوام كيكون خفيف، كنطيبو في المقله ما كتلتصقش، على النار متوسطه حيت هو دغيا كيطيب، كيجي خفيف ولون ذهبي. تقدر تكتفي غير بالشوكولات وتذوقو حتى بالبنان، وبالصحه والراحة. تيجي بنين. مع السلامة.